طيب تركب مترو او تركب اتوبيس؟ اه بركب اه مترو اتوبيس. تمام. بتحس بايه وانت واقف في عز الحر كده هو جوه المترو وهو مسحوم على الاخر؟ لا هو احيانا يعني غالبا يعني في بعض الاوقات. احيانا ولا غالبا؟ معظمها حلو. معظمها عن ايه؟ بيبقى زحمه واكتر الاوقات بيبقى المترو رايق يعني. اكتر الاوقات حضرتك بتركب الساعه 12 بالليل بقى. يعني الاوتوبيسات عندكم على طول فاضيه كده؟ فاضيه ايه يا بهير؟ الاوتوبيسات زحمه جدا النهارده. طب انت دلوقتي في المترو والجو حار جدا تمام ومحشور على اخره، بتحس بايه بقى؟ بحس باختناق طبعا. ما تزرر قميصك يا صلاح، الدنيا مش حر للدرجات دي، الجو منعش وجميل. طب بتتعامل ازاي مع الروائح الغريبه اللي بتشمها في المكان ده؟ بكون صابرا يعني. بتصبر. انت بتضحك علي. بتقعد كده عادي مفيش اي حاجه وتعمل كده ولا بتعمل ازاي بقى؟ لا والله الى حد ما في ناس بتستنشق عادي يعني. بلاقي بتتعامل مع الجو. بلاقي ناس نايمه كمان عندها غيبوبه. ايوه انت بتتضرب وانت نايم. لو صدفت بقى ان انت وقفت وخلاص بقى مش عارف اخد نفسي من الريحه المعفنه هتعمل ايه؟ هنزل. اقف يا اسطى. بس شويه ده. ايه دليلك انت؟ اقف يا اسطى. لو هتوجه رساله لساده المواطنين لما موجودين معاك في الحشره ديت تمام، هتحب تقول لهم ايه؟ اقول لهم يعني لعل وعسى يعني يكون في تقدم احسن. لا الناس اللي هم المواطنين اللي موجودين اصحاب الروائح الغريبه ديت. تعال نمشيها خلاص. ايه؟ نمشيها خلاص. ماشي. ده لحد ما يعني ان انا اقول لهم كلام. لكن مش هتقول لهم استحموا انضفوا اي حاجه. لا استحموا هم ما زموش حاجه يعني هم استحموا ده. راجل مبالغ فيه. حط مزيل. حط اي حاجه. ما هو ما فيش مزيل دلوقتي. ده لما يروحوا بقى. لما يروحوا. راح طبعا في البيت طبعا هيكون في تغيير. ايوه طب انت عايز ايه دلوقتي حبيبي؟ عايز اقول لك بقى حاجه بحضرتك نفسي اوصل لك. بقول يا طبيب القلوب بالليل ما بنامش، النوم جفاني وحتى الاكل ما باكلش، بقالي مده وانا نايم على فرشي. ما تقولي فين الدواء يا طبيب واللي توصفه يمشي. كشف علي الطبيب وقال لي بس ما تخافش، دواك عرفته يا شيخ سيد، قوم يلا ما نمشي. دواك تزور الحبيب النبي، قوم يلا ما نمشي. فقلت عاوز ازورك يا مصطفى لو عن أدام أمشي. صلوا معايا على المختار، صلوا معايا يا الله عليه. الله يك الله يك عمي. طب سيدي يا عمي يا صاحب الجمال ارحمني، ده انا ليلي طال شفت جمال على قد الحال، يعوض صبري اللي طال. عمي يا صاحب الجمال الجمال السح الدحنبوه، ادي الواد لابوه، الواد عشان اسقوه، والى لقاء اخر ان شاء الله.